من بحر الصين الجنوبي يتجدد الصراع بين بكين وواشنطن. وزير الدفاع الأمريكي لويد أوستن انتقد ما سماه مطالبات بكين الكبيرة في البحر، معتبرا أن النفوذ المتصاعد يتعدى على سيادة دول المنطقة. نواصل دعم الدول الساحلية في المنطقة في التمسك بحقوقها بموجب القانون الدولي. لن تتردد الولايات المتحدة في التحرك عندما تكون مصالحنا مهددة، لكننا لا نسعى للمواجهة. أنا متمسك بالسعي لعلاقة بناءة ومستقرة مع الصين، بما يشمل اتصالات أقوى عند حصول أزمة مع الجيش الصيني. التأهب الأمريكي هذا بوجه الصين في بحر الصين الجنوبي ليس جديدا، فهو امتداد لصراع تاريخي ولد في مواجهة بين الصين والدول النامية التي طالبت بالمشاركة في السيادة على البحر. ولم تكن الولايات المتحدة جزءا من الصراع، لكن خوفها من التنامي الصيني في العالم جعلها تسرع لتغلق أكبر باب لبكين من خلال الحضور العسكري في البحر الجنوبي. ردت الصين على تصرفات واشنطن من خلال خفض عملتها مقابل الدولار الأمريكي في العام 2008، فجاء الرد عسكريا من إدارة الرئيس الأمريكي باراك أوباما بزيادة الوجود العسكري في بحر الصين. شرعت بكين في اتخاذ المزيد من الإجراءات الاقتصادية ضد واشنطن وصولا إلى التهديد العسكري في العام 2019، مهددة بإغراق الحاملات الأمريكية في البحر. كما أعلنت في العام 2021 إجراء سلسلة مناورات في البحر الذي تحول إلى بقعة استراتيجية مهمة، فمياهه تنقل ثلث التجارة العالمية وتحتوي على ثروة هائلة من النفط والغاز.